يا واعظ الناس عما أنت فاعله، يا من يعد عليه العمر بالنفس، احفظ لي شيبك من عيب يدنسه، إن البياض قليل الحمل للدناس، كحامل لثياب الناس يغسلها، وثوبه غريق في الرجس والنجاس، تبغي النجاة ولم تسلك طريقتها، إن السفينة لا تجري على اليابس، ركوبك النعش ينسيك الركوب على ما كنت تركب من بغل ومن فرس، يوم القيامة لا مال ولا ولد، وضمة القبر تنسي ليلة العروس.